اخواني السلام عليكم. اخواني، هواية من عندكم قالوا لي وين نتيجة تركيب هذا التكي، تركيب التكي الشامي والعراقي الابيض على هذا التكي الحشري. وانا هاي هي النتيجة. قبل تقريبا اسبوع سويت فتحة، ورغم هاي الفتحة الكبيرة اكو بعد رطوبة. ليش؟ لان اكو طين، الطين يحتفظ بالرطوبة، ماكو ماي من ينزل فيحتفظ به فما يطلع بسرعة. وهاي هي النتيجة. شوف اخواني، ما شاء الله، صلوا على محمد وآل محمد. البارحة احد الاشخاص قال لي انه اني من حسابين قلت لك وين النتيجة وينها، شو ما نزلتها. هاي النتيجة. كلكم انتو كمتابعين عزيزين على قلبي، واذا ما رديت على واحد بالتعليقات او ما رديت له بفيديو، هذا مو معناه انه اني ما اعزه او ما شفت تعليقه. كلكم اقرا تعليقاتكم واعزكم، ولكن حياة إلها ظروف ومشاغل. فهاي هي النتيجة، وإن شاء الله لما تطلع البراعم وتصير كبيرة نفس هاي أيضا أصور لكم إياها، أصور لكم سنة اللخ لما يصير بها إثمار. تحياتي لكم جميعا، أخوكم علي الشيباني.